محلى راديو. مرحبا بكم مستمعينا الكل في ساعتنا الثانية. نشكركم على الاستماع. مرحبا بالعباد اللي خلصت علينا توا. ان شاء الله نهاية اسبوع مريحة للعباد الكل. ساعتنا الثانية تكون معنا وهيبة كما العادة. بونجور رو بونجور. وينك؟ بونجور. سلام عليك وحشة والله العظيم. عنا جديدة خارج حدود الوطن. ايوه خلود. بونجور مرحبا بيك. مرحبا بيك خلود. دو روتور عايشك نجمة مدام وجيها توا تكون معنا في الاعداد. شفتوا الابهار في الاعداد يعني ناجحة في الاعداد. تو باش نجربوها في اللونتي. اش عملت فيك الكورونا قبل؟ الحمد لله على سلامتك. عايشك والله ميرسي. فما اثار جانبية نتاع شوية تأثيرات على المخ ما موجودة من الاول. لا زادت والله والله فما زهايمر. يا فما حاجات بيزار قاعدين يصيروا والله ما نعرفش. ما بيصيرش بشوية ربي تسترك بشوية الفايدة. انت لاباس والحمد لله على سلامتك. دونك باش نحكيو توا على الكورونا بصفتها كانت في وسط الكورونا. دونك تعمل لنا ريكاب على الكورونا تو سويت مع صديقتنا خلود. نبداو بالاخبار الاولى. نلقاو البارح وزاره الصحه هبطت بلاغ اللي هي وصلوا لها جرعات جديده من لقاح فايزر وسبوتنيك. هذا كان 25 جوان البارح الجمعه وتسلمتهم وزاره الصحه. والعدد نتاع لقاح فايزر 67848 جرعه ومتاع سبوتنيك 25000 جرعه. وهذه كانت بيان سور باش توزعهم وباش نستعملوا نحن. دونك نمشيو نلقحوا بلغه اخرى. اي فوالا. وفما ديما ميساج هو في الاخر ديما كي تهبط وزاره الصحه البلاغات نتاعها ولا لي بوبليكاسيون تقول وتجدد وزاره الصحه بهذه المناسبه دعوتها لكافه المواطنين الراغبين. فهمت؟ ايوه الراغبين لازم الكل يكونوا راغبين باش يلقحوا ديجا. هو بام لازم شويه تحفيز. هو التحفيز لازم يكون منه. هو التحفيز حاجه وانه تلقح العباد بالسيف حاجه. راهو في العالم الكل متعامل به هذا. فماش حاجه اسمها راهو نلقحوا لك. ما احنا مانيش لو كان تاع باش نقعدوا انت عينتك ولا ما تحبش ولا ولا ما ينجمش يجي يقول ما يسلمش نلقحوا لكم بالسيف. لازم يقنع. لازم بشويه فوالا. انا مي بارون كيما حكيت مره مع كلامي ديجا خديت وقت باش نجمت نقنعهم. يعني حتى اني بابا هكاكا معناها نفس الحاجه خديت برشا وقت. اما المشكله احنا راهو دونك خدمه الحكومه والصورات المعنيه في علاقه بالموضوع هذا كله باش يكون مربوط بالكم. راهو لازم يعملوا حملة التوعويه ديك ياسر مهمه. لازم يمشيوا للعباد هذوما اللي مش مقتنعين يمشيوا لديارهم ويبعثوا لهم طبه وعباد ملمه بالموضوع ويحكيوا ويقولوا لهم راهو لازم هكا ولازم هكا ولازم هكا وراهو ما يصير لكم حتى شيء. فانت كونت حتى كي تلقح وتمرض بالكورونا راهو لازم العباد تعرف توا ذي اللي خارجين في فيسبوك الناس كل ولات تفهم توا ولات في البلاد بالاخر نفرح قلبي. اللي درا شنو هاو لقح ومرض هاو المشيش يلقح مرتين ومرض تاع على القليله تجي اخف. اي فوالا يبدا بدنك متهيئ للشوكه ديك نتاع الفيروس بالضبط. وفانت كونت راهو معنا حتى حل كان التلقيح هذايا معناها مع احتراماتي يقول لك كان درشني وكل اشاعات باش يلقحوا له تخثر في الدم يعمل لك ليه وش يعمل لك بوس بيشوفك وين تمشي وين جيتي وين عندك تمشي وتجي يا ولدي بخلاف القهوه يهديك ربي تشكل المعلومات الشخصيه شويه بالافلام ولا سي اي وجيمس بوند احنا يدور معنا في البلاد تيغلقحوا بالله. خلينا نخرجوا من الازمه ذي. شوف العباد اللي تضرت في السيف توا كيما البارح. انا نشوف عندي اصحابي اللي عندهم لي باند واللي يغنيوا في السيف الموسيقى كل شيء وقفوا الكل. الناس خايفين راهو خايفين ما يعرفوش باش يعملوا سيف سنه. خلي نتعداو الازمه ذي. مدام خلود سامحنا كان قصر عليك. لا والله لا معاكم بروستيتيوت قاعده معنا مهبطه اللي تغرف التليفون معاكم والله. ايوه الاخبار الثانيه خاطر ما نراش بالبي اتينا نتعداو للاخبار الثاني وين نلقاو كيف زاد بلاغ في بوبليكاسيون بلوتو في صفحه وزاره الصحه. وكانت عطات الارقام الرئيسيه الخاصه بالتقصي وعدد الوفيات المبلغ عنها حتى البارح 24 جوان. نلقاو العدد الجملي للتحاليل المخبريه 1,600,000. ونلقاو العدد الجملي للحالات المكتشفه 398,000. نلقاو العدد الجملي للمتعافين 344,000. العدد الجملي للوفيات المبلغ عنها 14,000. ونسبة التحاليل الإيجابية نتاع حتى النهار 24 الجمعة نلقاوها 35.03%. واللي هو رقم كبير برشا. راهو باش نبداو 40% كبير. معناها ثلث الشعب التونسي الثلث اللي قاعدين يلقحوا مصابين بالفيروس أكثر يمكن حتى من الثلث. أرقام كبيرة وهيبة في علاقة بالموضوع ذيها. ونشوفوا أكثر من 1,600,000 العدد الجملي للتحاليل هذه العباد اللي لقحت. يعطيك الصحة خلود. راهو باش نعطيكم معلومة مستمعينا راهي عندها مدة عاكشة في الأرقام والله يعطيها الف صحة. قراتهم بكل سلاسة ونشوفها ستريسي في 300,000 راهي
والله سكرت عينيها خاطر حافظتها 398,000 والله شفتك سكرت عينيها باش تقرا رامي مسكين علاش نشجع فيها نكونوا لها في المستقبل هذيك باش نبداو واضحين ولي نخدم طاوله يعطيك الصح لازم نفسروها تفديك المواطنين هذول كودي دونك نرجعوا نحكيوا نفس الحكايه اللي هو الحل الوحيد اللي هو التلقيح باش نكسروا الواحد. وانا اللي سمعته زاد في نحكي حتى الدكتور هذاك اللي هذا بيحكي لي الموجه القادمه يمكن باش تكون اخطر من الموجات الجايه. سمعت برشا هذا زادوا عليه الحكايه ديجا فما حكايه وقالوا اللي فما بوسيبيليتي انه السلاله البرازيليه دخلت باسكو فما انتشار سريع يعني تاع الكوفيد وكل شيء سورتو قاعد يمس في الصغار اكثر من الكبار. هي السلاله العمريه معناها صغيره ليه هو باش نبداو واضحين السلالات الكل موجوده راهو في تونس وهذا راهو كونفيرمي. كاس العالم للكورونا عندنا المنظمينه بقى توا اللي يناقش الهنديه فما اللي يخرج يقول لك موجوده ومن بعد يقول لك لا ومن بعد يقول لك كونفيرمي وتوا مازال فما شويه شكوك. الامور دخلت بعضها اما البرازيليه لا موجوده. اما باقي نعاودوا ناكدوا للعباد اللي التلقيح راهو كالاشاعات نتاع الفيسبوك ما تمشيوش وراها راهو اسمعوا الكلام من المصادر نتاعو من وزاره الصحه. اسكو التلقيح يفيد مع السلاله الهنديه ولا برازيليه ولا فلبينيه راهو ما يهمش. الوزاره تعطينا المعلومه مش فيسبوك واحد قاعد في قهوه يهبط ستاتيو راهو الهنديه ما تمشيش مع الكورونا. انا خويا ربي يسهل قولوا دعتينا. نتعداو للخبر الثالث وين نلقاو السلطات الصحيه البريطانيه كانت ادرجت تونس في ضمن القائمه الحمراء معناها سمعت بها زاد اللي معناها امبوسيبل ندخلوا احنا توا من تونس كان معناها اون فيز نعملوا فواياج ولا نعرفش خدمه ولا اي حاجه بور لو مومون امبوسيبل معناها دونك احنا ولينا في ليست روج. تونس في القائمه الحمراء وهي بقول حاجه ما هيش تطمن حتى طرف زاد غيزون دو بليس باش تمشيو وتلقحوا. اي هو راهو عندهم الحق ان توكا نلتزموا بالاجراءات لا ولا بالحق يعني شيء قاعد يكثر حتى سي نورمال يعني باش يوصلوا يحطونا في ليست روج يعني. فوالا ما دونك هذه حاجه عاديه. واللي غيظ اللي هو تو نتفرج بار اكزومبل في كوب دوروب كيما بريطانيا اللي عاشوا ازمه اكبر منا برشا راهو يمكن هما خاطر زاد في لي مويان يفرقوا يا رامي لي مويان يفرقوا هما الاعداد راهو مش نورمال راهو الاعداد نتاع الاصابات ونتاع العباد اللي قاعده تموت معناها برشا في بريطانيا قاعدين نشوفوا في الاخبار حاجه. هو راهو من اول ما بدات الكورونا بوريس جونسون قال لهم راهو اللي باش يموت واللي باش يحيى قال لهم لا قال لهم خاطر باش يمشي على مناعه القطيع والناس كل خلي نمرضوا ونبرا واللي باش يتوفى استراتيجيه اخرى في علاقه بمعالجه الازمه ذي نتاع الكورونا. ولكن بريطانيا توا خرجت نحب ولا نكرهوا انا نتفرج في طرح بار اكزومبل البرتغال والمجر في المجر 80,000 من الجمهور العباد الكل بعضها رجعت الحياه غاديكا تو سامبلومون خاطر عباد استحفظت صحيح فما قرارات ما تمش اتخاذها لهنا فما مينيموم دو وعي خاطر راهو فانت كونت الوعي هذايا راهو ماهوش بمزيل وزير الصحه راهو مش قاعد عليه بمزيل فوالا ما تحب ترجع لحياتك هذايا هو اهم حاجه. طب فماش علاش 12 فوق طاوله كنا لاصقين بعضنا ما هذا اللي مش فاهم. وانا كيما كل سبت وكيما كل نهار جمعه كل نهار احد ان شاء الله خلي العباد تخدم على رواحها. انا مانيش ضد الفكره هذيا ما يسالش نستحفظوا على رواحنا فماش علينا نلصقوا بعضنا ويهبط علينا الحب. عندنا اخبار اخرى بيان سور نلقاو زاد البارح كيف تمت معناها اصابه رئيس الحكومه هشام الشيشي باصابه فيروس كورونا دونك نتمنوا له الشفاء. هذا الخبر جانا البارح العشيه ان شاء الله نتمنوا له الشفاء. هو زاد ومرته زاد الخبر قاعد يدور انها في الانعاش في علاقه بالكورونا. ان شاء الله ربي يشفيهم الكل وان شاء الله ربي يشفي تونس الكل. هذا اللي عندك كله ده كاين اليوم من بعد شويه باش نرجعوا للمشاهير والدنيا ولا شك بش ما بعد شويه ليش بشك يا رب ان شاء الله ازمه وتتعدى وبريود صعيبه وغيمه تتعدى وحتى نفسانيا نتضرينا به. احنا نورمال مو عندنا اخبار مو عندنا اخبار اما ذي تو فايزه لما تبي عايزه قدرتها في الأونتين دخلت لك تشطح يا رب لا أونتين لا أوبن سبيس ما رحمنا حتى في حتى بلان. ايوه فايزه عندنا اخبار. ايوه لا ليميسيون تاعي ضاعت مستقبلك كاريرك حطمتو. فايز العرفاوي حطمت لك كاريرك بربي سيزون مازال فيها حلقتين. عاود ذكر على الانستغرام رامي فوراتي لازقه بعضها بلي فولوين الاولاد. نشكركم برشا موعدكم يا فام اكسبريس وراجعين. كان رحلتنا مازالت متواصله حتى للتسعة متاع الصباح. موعدكم توا مع اللحظه اللي يستناو فيها التوانسه الكل. وقفوا كرامكم على جنب وكذا من ثاني موعد برشا توا صحيح. هذه الفقره الانجح في تاريخ تونس والبحر الابيض المتوسط للعالم العربي. جائزه احسن روبريك فقرة سعيد. الفقرة الذهبية زادة لصديقتنا وهبة توتسويت لايف ستايل. يلا يا سيدي تفضل. يلا يا سيدي مرحبا بكم مرة أخرى. اليوم باش نحكيو على سوجي يهم الناس الكل سورتو اللي شادين الثنية توا مش البحر مش الويكاند هذايا خاطر الويكاند هذايا بيرد شوية. دونك باش نحكيو على حاجة اللي هي تري امبورطونت اللي هي الفرق ما بين
واحد يتبرنزا وواحد تحرق الشمس. دونك شنو الفرق؟ يقول لك انا روحت من البحر والله عمل جو والله شو كيفاش البرونزاج ودرا شنايا، وهو يبدا مسكين في حاله بدنه تايب. بريف سا بور كومونسي لازم نعرفوا اللي الفرق ما بين البرونزاج والكو دو سولي هو في الاحساسك اللي بالبرولور هذوك الحرقه في البدن. وقت يبدا بدنه احمر على الاخر، هذايا اسمه كو دو سولي. صحيح. تحرق. هي البرونزاج يعني يعمل تخاس، يخليك تخاس المايو نتاعك وكل شيء، اما ما عندكش قلق يعني كي تجي تتك على كتفك ولا على ظهرك ولا حاجه ما تقلقش. باهي هذه حاجه الاولى. باهي قبل ما نبداو في حكايه البرونزاج والكوت سولي وكل شيء لازم نعرفوا اللي البو نتاع البدن متكونه من 3 كوش. هذا سكوب. ما نعرفش نحكي لها. الكوش الاولانيه يا راميو يا خلود اسمها ليبيديرم، اللي هي اكثر قشره قاعده تتبدل في بدن العبد، دونك هي اول واحده. من بعدها بالضبط اسمها لو ديرم. صحيح. ومن بعد زوز هذوما تجي ليبوديرم. قل لي خلود درس سيونس ولا والله قلت حاجه بيني وبين روحي في بالي باش تفهموها تضحك يا اخي. لا من غير ما تقول هاي تفضل كمل. دونك كيما قلت لكم اخر كوش اللي هي ليبوديرم، دونك هي اكثر يعني لا كوش لا بلو بروفوند. وي باهي. دونك احنا ان جينيرال كي نمشيو للبحر فما نتصورش فما واحد ماهوش قاعد يعمل في دي كريم وكل شيء. فما انا ما نعملش والله. هو لازمك تعمل كسوا في وجهك ولا في بدنك وكل شيء بور ايفيتي، خاطر برشا عباد يقول لك انا عديت نهار كامل وانا تحت الباراسول اما كوميم راني تحرقت. العباد ما تعرفش اللي الاشعه نتاع الشمس اللي تلمو تبدا قويه، ومع كل مره نسمعوا بالثقب الاوزون قاعد يكبر وكل شيء، اللي غيون هذوما قاعدين يتعكسوا في الرمل اللي هو يدخل تحت الباراسول وزايده في الهواء. تجيب الهواء تبدا تسخن. تتعلم. كمل. بيان سور خاطر تلمو تبدا بالحق الاشعه يعني تحت البنفسجيه وكل شيء ولا فوق البنفسجيه. تحت البنفسجيه صدق شيء. ميساج مش متاكده يا الفوق يا اللوطه المهم اشعه البنفسجيه لونها ضامن مهم لونها ما فوالا. دونك بنفسجيه تلمو تبدا قويه اللي تتنقل في الهواء، يبدا يقول لك وهج سخون وكل شيء تحت تجيكم حتى تحت الباراسول اترافير الرمل ولا الرمل. المهم الحاجات اللي لازمنا نعرفوهم اللي ما لازمش يعنتها في صيف كامل مثلا نتعرضوا لبرشا يعنتها كوت سولي تو سامبلومون خاطر بالوقت ا لون تيرم لطف عليكم واحد ينجم يمرض بامراض خايبه برشا كيما سرطان البشره، سرطان الجلد. دونك هذه حاجه خايبه على الاخر اللي افورس انه واحد يحرق بدنه وكل شيء تحت الشمس راهو بالحق تولي تقلق ا لون تيرم وكل شيء. هذه حاجه. الحاجه الاخرى فما دي رياكسيون يصيروا في البو. دونك اللي باش يوصل مثلا يحرق بدنه بالكدا يعني واحد يقول لك سايي ما عادش فيها، يوصل يعمل رياكسيون اللي هي اورغانيزم دو ديفونس تعملوا تذكروهم لي 3 كوش اللي حكينا عليهم من الاولى ليبيديرم والديرم. دونك هذوك مازوز يعملوا لي زامبول كنت تعرفوهم يقول لك الا بدنه عمل الماء وكل لك ليكيد كلير يبدا هذوك ما راهو ديجا تصير وقت اللي يصير فروتمون ريبتي، وقت اللي تلبس سبات مثلا ضيق عليك من تالي وكل شيء، هذيك رياكسيون دو ديفونس يعملها الميكانيزم نتاعنا وكل شيء. تقشر اي فوالا وتولي اتعس هكاك سونساسيون تقوى نتاع الوجيعه وكل شيء تبدا تحرق فيك خايبه على الاخر. باهي كيفاش نجموا نتخلصوا من لي كوت سولي؟ كومون في ديارنا يا سيدي. كي بنسيدك نتصور اي واحد في داره ما مش افيكاس برشا. عندك لو ياغورت ناتور، الياغورت الطبيعي هذاك تشد كعب الياغورت تتاليها على البارتي اللي تبدا محروقه على الاخر، تخليها حكايه كاردور هكاك ومن بعد بالماء تشغانس وكل تشعل فوالا، ومن بعد بالمنشفه هكا تو تابوت بشويه بشويه باش ما تزيدش تعمل فروتمون وتزيد الحكايه يعني تتاذى. دونك اذا ما عندكش ياغورت ناتور نتصور لكم عندكم حليب في الدار. دونك بالحليب نفس الحكايه نفس الديوري تخلي الحليب في بدنك كل شيء ومن بعد تشغانس. كان مش بالحليب وكان مش بالياغورت عندنا حاجه بكمل معجون انت ايش تحب والله فهمك انت جاي تفطر بحذنا. لا يا سيدي باش نهزك البلانت ياسر معناتها ميراكل، سي ان بلانت ميراكل يعني بلانت ميراكل فوالا اللي هي الالوفيرا فوالا لو جيل نتاع الالوفيرا اللي يستعملوا في كل شيء ياسر افيكاس في برشا حاجات معروفه موكلي ياسر افيكاس في برشا حاجات. نتصور يعني اللي عندهم جنينه في ديارهم نتصور عندهم البلانت هذيك يعني. وليه شنو هذي انا ما عرفتش شنو خضره هذيك فوالا كلهم خضر هما تبدا درا كيفاش لونها تنوريه لكم بعد تبدا هكا الشكل نتاعها تشدها وتنحي منها الجيلي من داخل هذاك الجيل هذاك تنجم بيان سور فيها لعاب من داخل فوالا كيما عرفتها كيما الهندي شويه بتاع الهندي هكا كيما الصبار فصيله الكاكتوس هي
هي تحسها تابعه لك كثير. دونك اما شكلها مش كيما نتاع اللي تطلع دونك عندكم هذيك تنجموا يعني كيما قلت لك تلقاوها في جنينه نتاع دياركم، كيما زاد تنجموا تشيوها من الفارماسي، ما نسولهاش غاليه جمله ولا لي بوتيك بيو يبيعوا فيها وكل شيء. ناخذوا الكريمه اللي في الوسط الجيل هذاك الجيل هذاك يا تحيه ايباريه في تي في والله العظيم برافو. مازالت كي زرعتها تو زرعتها كي وسقاتها وحط صورتها بوب وحطها. برافو ايمان، نشكرك برشا. تدخل رشيق. ميرسي ايمان، عاونتني برشا. دونك وضحت لنا الرؤيه اكثر. هذيك حاجه. دونك كيما قلت لكم عندنا الحليب الياغورت ناتشور ولا لوفيرا. سينو قبل ما تمشيو تتبرنزيو ماذا بيكم تشربوا برشا ماء. نرجعوا للماء يا رامي. مهم جدا. ماذا بيكم تشربوا برشا ماء وما تنساوش باش تابليكيو دي كريم بالحق سولير. والله ثم دي برومو يا خلود، ثم دي برومو تلقاهم ساعات في دي بارافارماسي وكل شيء بالحق يعني لازمك توا صاي ما عادش واحد يمشي للبحر بلاش كريم. صحيح. ليه اوني داكور. ذاك مازال كنت تمشي للبحر بلاش كريم. انا واش ماشي لحتى البحر سيف سنه. دونك فوالا يعني كانت هذه الروبريك نتاعنا اليوم، ما حبيتش نتقل عليكم هكا. دونك فوالا يعطيك الصحة. برافو تصفيقة خلود. امشي صفقوا على اختنا وهيب. ديك الفازيت هذوما دام وجهها بلا عايش. صلي فيراج. يعطيك الصحة وهيب. هذه كانت لايف ستايل. دونك كنا نحكيو على الشمس. والله هي راهي حلقتها مخيبها وبرجولية تعديها ليلة. كنا صغار سورتو بالحق عندها ياسر نتحركوا خاطر ما نعرفوش نبداو نلعبوا على الشطها ونبني في قصرها ونبني في. حتى احنا نقول كعبتري اللي تقلى يا ميمتي اللي شيء قايله كامله راه نخرجوا قايله نبردوا على ريوسنا. تعدى علينا الكل. عشنا ازمات كبيره والله. واحد عادي يتقلب في الفرش. شربوا صغاركم الماء زاده بالحق خاطر ما مهم جدا والله. انا البارح زاده كنت عند طبيب، كنت مريض معناها ان شاء الله لاباس. اي فوالا ميرسي ان شاء الله. كنت مريض شويه خاطر ما قال حد عايشك ربي يخليك. اكد لي حكايه الماء. والله قال لي 3 لتر ماء في النهار. ما نعرفش كيف باش نبداها. لا ولا تنجمها هيك ان شاء الله. ربي قرض على حساب هذا مش قرض الواحد باش يغرق برشا 3 لتر ماء. انا ما تحسهمش سورتو في السخانه امبوسيبل تحسهم. والله نشرب بالنص لتر. انا تعمل حده بوزه صباح حده بوزه في القاهره حده بوزه في العشاء. 3 لتر 4 لتر ونص. اي ديجا تعمل جو كبير يعني انت كيف انت بخلي الشطر الغدوه. فهمتي ده مستوي. خليتها لبرا خير. ليه نشكر برشا خلود. ريت تضحك والله تضحك علي. ليه تضحك علي؟ قول تضحك علي. كانت هذه لايف ستايل. بعد شويه نحكيو على اخبار المشاهير. خلود شو اسمها الفقره نتاع المشاهير؟ اخبار مشاهير. كل جمعه يسالني راهو كل جمعه اخبار المشاهير. علاش ما تسالنيش السؤال هذا لبرا؟ خاطر ننساه ولا نذكره. قداش احنا بروفيسيونيل نعرف. بالضبط. العباد لازم تعرف الخدمه كيفاش نبنيو. جمعتين نحضروا في الحلقه. احنا جمعتين نحضروا في الحلقه. باهي فاصل صغير وراجعين ما تبدلوش. 48 دقيقة على فهم أحلى راديو. هذايا الماتينال ويكاند وصلنا معكم لاخر 12 دقيقة من رحلتنا لليوم. نخليكم توا مع أخبار المشاهير مع صديقتنا خلود. نبداو بالخبر الاول ويجينا من مصر. هو الحقيقه خبر مفرح ومشرف محلاه. نلقاو الفنانه والممثله هند صبري تتحصل على جائزه نوبل للسلام من برنامج الاغذيه العالميه، وهذا تقديرا لتفانيها وعملها على مساهمتها في حصول البرنامج على جائزه نوبل للسلام لعام 2020. ديما شرفتنا هند ما شاء الله عليها. اللي هي شنو هي الجائزه بالضبط؟ جائزه نوبل للسلام. جائزه نوبل للسلام. والله يعطيها الصحه هند. والله بالحق شرفتنا برشا. فيليسيتاسيون. في برشا حاجات بالحق والله يعطيها الصحه. اي سورتو لا بالحق في مصر هو راهو مثال يحتذى به. هذاك علاش خلى حتى المسارة هما يحبوا يفارعوا في الجنسيه نتاعها. يقول لك راهي هند مصريه مش تونسيه. يفارعوا على الحكايه هذيك ما يسالش ما يغير ولا وقيله وحده طلع. الخبر الثاني نمشيو للخبر الثاني. نلقاو تصويره كان هبطها المحامي نتاع سواغمان بعد ما كان خرج ديجا سواغمان وبعد ما دفع فلوس كفاله 200 مليون. وكانت اول ظهور ليه بيان سور بعد ما خرج من الحبس. والمحامي نتاعو كانت ما شاء الله قداش فرحانين. نجموا تشوفوا على اي اف ام تي في. شكون خذاهم 200 مليون فينالمون؟ لا هما يقعدوا كفاله عند الدوله الى ان ما يشوفوا القضيه. ما نعرفش بالضبط كيفاش البروسيدور. في بالي كي يطلع بعد براءه عدم سماع الدعوه ترجع له فلوسه. ما نعرفش منير بن صالح كفاله نتاع خروج معناها ما نعرفش ما يهربش. حسيت ما نحبش نبدا نفتي من بعد نبدا ناكل في السبان. اما باهي على قليله العباد الكل قاعد تستنى في خروج سواغماني سورتو بعد خروج نبيل القروي وسامي. رغم اللي راهو مش نفسروا العباد ما عندها حتى علاقه. راهو مش خاطر خرج واحد ولا خرجوا زوز. راهو لازم هو المشاهير نتاع الحبس الكل هو عنده شعبيه. راهو عنده شعبيه وبرشا عباد طالبوا انه يخرج. وعلاش ما طبقوش القانون كيف على العباد الكل. ما همش
نفس القضايا ان توكا ثلاثه اي فوالا هما ثلاثه مش نفس القضايا هي قضايا ماليه صحيح ثلاثه ما همش نفس ما نعرفش كيف يعيطوا التيتر نتاع القضيه دونك مش نفس الحكايه ذيك علاش يمكن سواقمان قاعد اكثر والاخر انا نتبعوا في القضاء احنا عندنا ثقه في القضاء وان شاء الله القضاء ياخذ مجراه وكل واحد ياخذ حقه ترى نتعديو زاد الخبر الحقيقه الثالث اللي هو محلاه على الاخر نلقاو عبد الله الشامخ هو مخرج تونسي كان عمل فيلم الغابه المقدسه سيكريد وودز واللي كان تحصل على جائزه احسن فيلم في مهرجان ستوكهولم نهار الخميس 24 جوان هذا بعد ما كان ديجا تحصل على برشا جوائز عالميه اخرين من اللي بدا يتعرض الفيلم بالحق راهو الفيلم معناها حاجه حلو. واو بالحق واو وحاجه مشرفه على الاخر لينا نحن وللتوانسه السينما التونسيه معناها وكل وبلس رفعنا راسنا عبد الله بالحق والله يرحم والديه والله بالحق يعطيه الصحه عندنا ما نقولوا في رواحنا والله والفيلم افواغ وباش يتعرض زاد في شهر جويليا بيانتو معناها للصحفيين افون بريمير معناها فوالا في مدينه الثقافه على احري من جمرين والله انا واحد من الناس ما سمعتش به اي مالوغوزمون تلقى مازال ما حكاوش عليه في لي ميديا ما حكاو عليه اما ما نعرفوش نتناولوا الحاجات هذه فوالا تك ويتعدى تو انا ما نعرفش هو دوكيومنتير ولا مش دوكيومنتير ولا فيلم عادي مش وثائقي هو هذا فيلم عادي نورمالمون دونك مشكله معناها حاجات كيما كي اللي نورمالمون يتحكي والله احتراماتي معناها البرشا عباد تشجيعا للمواهب اللي عندنا في تونس والله كان جات نرمين سبت مريم الدباغ راه هبط الخبر يجري وتحكي عليه في برشا بلايص اما خبر كيما كي علاش لا ما نعرفوش معناها ما نسمعوش به انا بالحق اليوم اول مره افضل فيلم وثائقي طويل فوالا دوكيومنتير لعبد الله الشماخ انا بدي حتى عبد الله ما نعرفوش معناها ولا دونك حاجات كيما كي ما نعرفوهمش مهم جدا على كل هذوما يعطيوك شويه امل يحسوك اللي ينوروك هكا ويهزولك المورال في وسط هذا الكل اللي احنا فيه دونك بالتوفيق العبد الله ان شاء الله. نتعديو للخبر الرابع ونلقاو عايشة عطية غنية عن التعريف دونك نلقاوها كانت هبطت على الانستغرام تاعها هبطت فيديو اوماج لسعاد حسني صحيح وكانت بالحق اللوك معناها كان تحطوا اي اف ام تي في توا بالحق كل سعاد بالحق لا مشيت لا جيت دونك كانت اللوك والليبوك حتى نتاع تصوير الفيديو وكل كانت في الستيل القديم هكا وستيل فينتاج كوا دونك وحتى معناها الاطلالات كانت بالحق معناها كوبي على سعاد حسني وكان برسم يريتوا العالم العربي تهز وتنفض على مصر ما شاء الله تك تك شوفوا في تصاور توينز كاتبين عليهم توينز بالحق شباب بالكدا على الاخر والله ومع العلم اللي هو يكرم تاع جمال راي سعاد حسني في مصر دونك وعايشه والله يعطيها الصحه عايشه نسيت شكون انا من اللي هبط ستاتيو والله نسيت شكون احمد لندوسي كان شكرها وقالها بالحق معناها اني راني مستانس معناها من يقول كلمته ودرا شنو واما شكرها قالها محليك على الاخر قال تبارك الله عليها انا ما فهمتش شنو هي الفيديو فيت هو اوماج لذكرى وفاه سعاد حسني ان شاء الله ربي يرحمها هي تحبها برشا اللي نتاعها حسب ما فهمت في الانستغرام هي كاتبه برشا كلام عليها في حب سعاد حسني اخت القمر هتفضلي دايما في ولا تحكي بالعربي بالمصري هتفضلي دايما في القلب والروح حدوته وذكرى وامل هتفضلي سندريلا اللي عرفنا بيها الجمال والحسن دونك نسخه واحده مش هتتكرر اهداء بسيط في ذكرى وفاتك اتمنى يوصل لقلبك القلب كل واحد حبك وبيحبك شكرا بلا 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 لي ما غير ما تسميه صحيت شفت والله في الاعلام يعطيها الصحه عارفه تشتاق كسبه برافو يدي مهفم دونك يعطيها الصحه عايشه عطيه والله نشوف التصويره من قبيله سبحان سعاد لا مشات لجيت سبحان الله سعاد هكا صغيره يا ابوي سعدوده سعاد ما ماتتش والله سعاد حي والله رئيس عايشه عطيه سعاد حسني تونس اي صحيح سندريلا الشاشه التونسيه شكلا وقالبا ان شاء الله عن خبر اخر ولا هكا يجينا من الاخبار كورونا ودورة الدنيا الكل يعطيك الصحه خلود احنا هكا مستمعينا نكون وصلنا لاخر الماتينال ويكاند وهيبه كلمه الختام ان شاء الله تعدي ويكاند مزيان ما تنسيوش كيف العاده باش تشربوا الماء نتاعكم ونشوفوكم احنا ان شاء الله نهار السبت الجاي ان شاء الله نهار السبت الجاي سافا الحلقه باهيه سافا ترونكيل ما فماش خباب ما فماش فازات ما فماش خباب درج وهيبه درج يا ودي فيق تونس صار فيه نحسها تخدم في شركه متابعه شركه مياه حاجه معدنيه تحسني تحكي على المياه من اللي دخلت مرحبا
بهم كي يحبوا يجيو معنا. الانيماتور اكسيدونتي جيتو حاجه هكا. شكرا كأول ساعه قاعده بحذنا لهنا احكي والله مانيفيك ماشي نجي. لا يعطيك الصحه خلود برافو على عملتوا لي خدمه كبيره اليوم حضرت كل شيء في الإيميسيون يعطيها الف صحه خلود نشكرك برشا والحمد لله لاباس وان شاء الله ترجع لك صحتك بشويه الحمد لله لاباس بيان سور ونسلموا برشا على امك نتصور صار فيها وتفرجت عليك اي سورتو جيبها في حكايه 3 جي وال 4 جي صار فيها بالمصروف ميسال ان شاء الله لاباس الحمد لله الغربه احنا ممحونه الغربه صعيبه الحمد لله على سلامتك خلود ميرسي بوكو هبه نشكروا برشا صديقتنا نور في الاخراج ايمان ميرسي بوكو على النباتات والتصاور والجو الشيخه معك ايمان احسن واحده في ام تي في انا نقولها ما خاف من حتى حد ديكلاراسيون رامي الفراتي 2 بوان ايمان احسن واحده في ام تي في نسلموا برشا على مرزوقي والله نغزر له قدامي قلت خلينا نسلم عليه سلم بس على قيس بنينه بخوش من بعد شويه زاده موجود مش حكيتوا على حمزه المغيري حمزه المغيري بتخلى علينا بشلاكه زاده قبيله ماشي جربه الفينال كريمه زاده هيك قدامي نغزر طيشت لي وراقي الكل ودبست الماء زادت كي شريتها نسلم على اي عبد موجود معنا في ام تي في نشكرك في عرس ولا هذاك هو السهسه شكرا على الاستماع مستمعينا الكل سلام والتقانا الجمعه الجايه وباي باي تشاو